ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي اتم صحة ونعم الله. مبدئيا كده نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. النهارده بقى يا حلوين هنعمل الفراخ المشوية. فراخ بقى، ولا تقولي فراخ حاتي ولا فراخ مش حاتي. الفراخ دي اطعم فراخ ممكن تعمليها. بجد تتبيلة مميزة جدا. هتوديلك الفراخ المشوية في حتة تانية خالص. بصوا الفراخ جوسي معايا، والطعم بتاعها جامد جدا. يلا بينا نشوف حضرناها ازاي مع بعض. هنا معايا فرخة 2 كيلو ونص زي ما انتوا شايفين كده. نقعتها في ملح وخل وليمون، وغسلتها كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده، ونضفت اي حاجة فيها. هركنها بقى على جنب كده. ومعايا طماطمايه، بصلايه، وليمونة، وعلبة زبادي زي ما انتوا شايفين كده. الزبادي بتخليها جوسي جدا، بجد بتفرق جدا. والتوابل بقى بتاعتي معايا فلفل اسود، معايا بهارات فراخ، معايا رشة جوز الطيب، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة توم باودر، معلقة صغيرة بصل باودر، معلقة كبيرة من الملح. الملح طبعا حسب الرغبة. هضرب بقى كل المكونات دي في الخلاط. بجد هتاخدي تتبيلة بجد مميزة جدا. هتوديلك الفراخ المشوية في حتة تانية خالص، وبجد مش بتاخد وقت خالص. هتتبليها وهتسيبيها ليلة كاملة في التتبيلة، وبعد كده ترصيها في الصينية وتدخليها الفرن. هتاخدي أطعم فراخ مشوية ممكن تاكليها في حياتك. هنزل بقى بالزبادي كده، ونزلت بالتوابل بتاعتي، والبصلايه والطماطمايه، وليمونه. وهنزل بحوالي كده ربع كوبايه من الخل. وهنزل حوالي كده ب4 معالق من الصويا صوص، و4 معالق من الدبس الرمان. بجد بيودوا الفراخ المشويه في حته تانية. لو حابه تستغنى عنهم مفيش اي مشكله، بس انا بحب اضيفهم في المشاوي. انا بعصر الليمونه، مش بحط الليمونه كلها. وضفت ربع كوبايه من الخل زي ما انتم شايفين كده، والصويا صوص ودبس الرمان. مش هضيف اي حاجه تانية. هضرب بقى كل الكلام ده في الخلاط كده كويس جدا، وبعد كده هضيفه على الفراخ. هنزل بقى كده بالفراخ، وابتدي كده اضيف التتبيله. احاول كده ادخلها في الفراخ كويس جدا، وتجيبي سكينه كده وتحاولي ايه، تقطعيها كده بالسكينه زي ما انت شايفه. تدخلي فيها السكينه كده عشان ايه، لما تحطي التتبيله الفراخ تشرب من التتبيله كويس جدا. حاولي بقى الفراخ تدخل، التتبيله تدخل في كل حته في الفرخه. بجد الفراخ طالعه مستويه معايا، وحاجه كده تبارك الرحمن. في كل قطعه كده احاول ادخل التتبيله كويس جدا. لو وصلت بقى معايا لحد هنا وما حطيتش لايك، يا ريت بقى تحط لايك والكومنت الحلو منك، والاشتراك في القناه، عشان تاخدي طعم فراخ مشويه جميل بجد. لازم تبيتي الفراخ في التتبيله ليله كامله، او على الاقل 6 ساعات. بس بجد لما بتسيبي الفراخ ليله كامله في التتبيله، بجد الطعم بتاعها بيبقى مميز جدا، بيفرق جدا في الطعم. كده خلصت معايا. هغطيها بقى وادخلها التلاجة لمدة ليلة كاملة. بعد كده بعد ما سبتها في التلاجة ده تاني يوم، هنا جبت الصينية بتاعتي. هضيف بقى فيها الفراخ كده. بصوا ما بتاخدش وقت خالص، اسهل اكلة ممكن تحضريها. بجد طعمها مميز جدا. بجد انا كل اللي بيدوقها بيخليني اعملها له.
او بيسألني عن الطريقة. هضيف بقى باقي التتبيلة كده على الفراخ كده من فوق، وهدخلها الفرن. بتاخد معايا من ساعة ونص لساعتين في الفرن، كل واحد على حسب الفرن بتاعه. اهي كده زي ما انتم شايفين خرجت معايا من الفرن، بجد ريحتها قلبت البيت. ولسه كمان هضيف بقى قطعتين من الفحم كده، كأنك شويها على الفحم بالظبط. هغطيها بقى كويس كده. مش قادرة اقول لكم الريحة قد ايه تحفة بجد. هغطيها بقى كويس جدا. اهي كده زي ما انتم شايفين. بصوا الجمال، بجد حاجة كده تبارك الرحمن، جوسي جدا. بصوا، وبجد ريحتها قلبت الدنيا، والطعم بتاعها مميز جدا. اتمنى بقى تجربوها بنفس الطريقة، ولو عجبتكم طريقتي يا ريت بقى ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، ونتقابل في فيديو جديد في حفظ الرحمن.